عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم وليداتي وبنياتي؟ الحمد لله. توحشتكم بزاف المشاهدين ديالي خارج المغرب وداخل المغرب. من وقف معايا في هذا الفيديو ان شاء الله وطلعوا لي الله يطلع الدرجة ديالكم ان شاء الله. راني في العمرة وليداتي، وكنطلب الله ان شاء الله دعواتي كاع المشاهدين والمشاهدات، الله يحفظكم وينصركم ان شاء الله ويكثر خيركم. هاد البلاد اخوتي غزاله ولا تبارك الله يا ربي، والخيرات ديال الله، ولكن واخا الصهد الحمد لله قاومناه، واخا ناس كبار وقاومناه ودوزنا العمرة زوينة وما خص تبارك الله حتى شي حاجة. ونهلي ان شاء الله المحسنين اللي كيكونوا سبب، والمحسنين اللي كيديروا الخير هنايا كيشدوا بيديك وتيوريوك المواضيع، واخا تكوني امراة كبيرة وداكشي كيساعدوك. الله يساعد الايام ان شاء الله ويكثر خيركم ويخلف عليكم وليداتي. ولا خطي ناس الخير، ولا خطي ناس الخير، الله يسهل عليكم، الله يعدلها عمره مقبولة ان شاء الله، وعقبة ان شاء الله اللي بغى هاد المقام هذا يجي ليه، الله يديرو ليه في المكتب ان شاء الله، ويكتب علينا الدين اليقين وطريق المستقيم وقوة على قولة لا اله الا الله محمد رسول الله. راه اخوتي شوفوا، راه ما دايما لا الدنيا ولا فلوس ولا ولاد ولا والو، راه دايما الله اخوتي تجي تغسلي الذنوب ديالك، والصدقة اللي غادي ديري وهي صدقيها هنا وصدقيها على الناس المقربين، اللهم انت على صوب لنا والجميع. هادشي اللي نقول لكم وليداتي، والله العالي العظيم وليداتي الا جيت مريضه هنا الحمد لله ويدي كتحرقني، راكم عارفين مهرسه منها ودايره لها الحديد، وهكاك سيدي ربي عاوني ولقيت اللي يشد بيدي، الله يكثر خيرهم ويسهل عليهم. والهلا يخطينا لسان، راه قال لك اللي ما عنده عسل فركانو يديرو خوتي بلسانو. حنا المهم اللسان ديالنا هو اللي تيدينا العافية وتيدينا الجنة وتيدينا لاي موضع، هو اللسان ديالنا. كنطلبوا الله يسهل علينا وعلى الجميع يا ربي، ويشد بيدينا ويشد بيدينا، الله يكثر خيركم. هذا خوتي هذا غير امتحان، راه اللي ما كبر غادي يكبر. وقال له بشحال القوس، قال له دابا تشريه بلا فلوس هي لهذا الوقت هذا. الحمد لله كنلقاو المسلمين ديالنا من اي ارض، اللي طلبتيه شي حاجة يشد بيديك او يمد لك شي حاجة او كيقول لك واخا. الله يسهل عليكم اخوتي وعقبال لكم ان شاء الله. وهذه هي الامنية اللي كانت عندي لكم يا نور، قسما بالله الا هذه هي الامنية في الحياة ديالي، والحمد لله. راه اللي يطلب يطلب الله، والله هو اللي كيسر، والله هو اللي كيعطي، والله هو اللي كيبلع. الله يكثر خيركم. هاد الفيديو اخوتي درتو لكم من هنا باش تعرفوا الامنية بدا، راه الحمد لله الدعوة ديالها كملات. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. كنحمدوه وتنشكروه وتنكثروا عنده، والحمد لله والشكر لله اللي وصلنا الله هنا ووفقنا ان شاء الله باش بغينا، ربي وفقنا داكشي اللي بغينا والحمد لله. حنا بغينا لا النجاح، بغينا غير هاد العمرة درتها الحمد لله، والدعوة الودية والدولية صافي، هادشي اللي بغيت. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. كنحمدو الله ونشكروه، وشكرا اللي كان سبب. شكرا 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 شكرا، تنشكر من هنا اللي كان سبب. الله يسهل عليهم ويكثر خيرهم يا ربي. يلا خوتي خليتكم على خير، نهاركم مبروك وليلتكم سعيدة، وان شاء الله ال départ ديالي ان شاء الله غادي يكون نهار الثلاث من هنا ولا ربع ان شاء الله نكون في المغرب وندير معاكم اللايفات. الله يسهل عليكم والله يكثر خيركم. يعني ما كديرش شي حاجة اللي هي كدير ارتا الزمان، وكنهضر اخوتي في اليوتيوب، وهادشي اللي كاين. الله يسهل عليكم، حتى نتوما الله يكتب لكم هذا المقام تشوفوه ان شاء الله وتلمسوه بيديكم. انا اللي كنت كنطلب لما كنشوف شي عمره او كنشوف شي واحد غادي للحج، راه عرفتي كنبكي وتنقول يا ربي تكون بك المكتب. وما كانش اخوتي عندي، ما نكذبش عليكم، ولكن الله سبحانه الا هو كيفاش كان سبب، الحمد لله، واللي كان سبب الله يكون له اكثر في الجنة. يلا الله يعاونكم وخليتكم على خير، ولايك وليداتي وفعلوا لي الجرس وتابعوني وليداتي، الله يعطيكم العز.